السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نشوفوا لابارتي الثانية من امتحان مباراة وزارة العدل 2021. اذا بلا ما نطولوا في هذه المقدمة نبداو مع اول سؤال اللي هو السؤال رقم 21. السؤال كيقول جو بو فيغ دي كالكول دون ان طابلو دو وورد. وي سي بوسيبل. بالنسبة لي طابلو وورد ما يمكنش لي ندير لي كالكول كوم اكسل، مي ممكن انني ندير دي كالكول سامبل بيان سور، وكذلك بالنسبة للريزولطات تقدر تغير الى تغيروا لي دوني، ولكن بشرط انني نكليكي على F9 عاد كتغير النتيجه. يعني واخا نبدل مثلا لي دوني ديال الكالكول ما كتغيرش النتيجه او ميم طون، خصني حتى نكليكي على F9. بطبيعه الحال كنسيليكسيوني الريزولطا القديمه وكنكليكي على F9 عاد كتغير الريزولطا، ماشي بحال لي كالكول في طابلو اكسل كتبدل الريزولطا مباشره من بعد تغيير ديال لي دوني. Très bien. Et dans ce sujet, ou le jawab صحيح بالنسبة لهاد la question, c'est on peut faire des calculs dans un tableau de Word. Question suivante. Pour réaliser un PBO postage. Donc, باش نديرو هاد البيبليو بوستاج, quelle configuration n'est pas bonne, اللي ما صالحاش. شنو الحاجة اللي ما صالحاش لينا؟ دونك هنا كيهضروا لنا على لا لتر والباز دوني. دونك هنا كنعرفوا البيبليو بوستاج كيعتمد على هاد الجوج هادو بالضبط. يعني المحتوى اللي غادي تصيفط ولمن غادي تصيفط. Très bien. دونك هنا بالنسبه للاقتراح الاول قال لك المحتوى يكون مصاوب في الوورد، ولكن الباز دوني تكون في الميز بابليشر. الاقتراح الثاني لا لتر دو تيب وورد، يعني دائما لا لتر دو تيب وورد يعني كتصاوب الكونتوني في الوورد، الباز دوني جايه من اكسل. الاقتراح الثالث الباز دوني جايه من وورد، يعني الباز دوني تصاوبات كذلك حتى هي في الوورد. اذا هنايا لا كونفيغوراسيون كي ني با بون سي لا باز دو دوني اللي جايه من البابليشر. البابليشر ما كيدارش بالنسبه لي باز دوني، وانما شنو كيدار فيه كيتصاوبوا فيه لي زانونس مثلا، او بيان كيتصاوبوا فيه مثلا لي باج دو غارد لي زاتيستاسيون مثلا. اون بو réaliser par exemple des convocations etc. دونك هادو كاملين ممكن نصاوبهم بابليشر، ولكن بالنسبه للبابليشر ما كنصاوبوش فيه لي باز دوني. لي باز دوني اللي ممكن نستعملها في الباك اوفيس اللي هي هما الباز دوني اللي جايه من اكسل، الباز دوني اللي مصاوبه في الوورد، وكذلك الباز دوني اللي مصاوبه في لاكسس، واللي هو اللي قلنا هو اللي عنده الدور الاساسي في لا تريتمون دي دوني. تري بيان. اذا لا كونفيغوراسيون كي ني با بون سي بروميير كونفيغوراسيون اللي هي لا لتر دو تيب وورد اي لا باز دوني بابليشر. Question 23. Donc, dans Excel, un tableau croisé dynamique. اش كيعني طابلو كروازي ديناميك في اكسل؟ كنا ديجا جاوبنا على هذا السؤال هذا، وكنا قلنا بان طابلو كروازي ديناميك اش كيعني؟ سي ان طابلو دو كوا دو سانتيز. فهاد لا سانتيز هذه كنعتمدوا فيها على ثلاثه ديال لي دوني، يعني دوني كيتحط في لي لينيا، دوني كيتحط في الكولون، و دوني كيكون عندنا او كور او بيان الوسط ديال الطابلو. هادشي تا هو مازال غادي نشوفوه في فيديو خاص بطابلو كروازي ديناميك. Question suivante 24. Le solver est utilisé pour faire quoi? Alors, le solver تقريبا في الخدمه ديالو شويه كومبليكي بحال طابلو كروازي ديناميك. اش كيدير لو سولفر بالنسبه ليكسل؟ كيعطينا الريزولطا دي زيكواسيون او بيان كذلك لي زينيكواسيون، كيتسموا لي زيكواسيون المعادلات ولي زينيكواسيون المتراجحات، يعني كيكون فيها اكبر او يساوي اصغر الى اخره. دونك هذا هو الدور ديال لو سولفر. بطبيعه الحال هو كيعتمد على des données اللي ديجا كيكونوا عندنا واجدين في اكسل. Alors, la bonne réponse c'est résoudre des équations à plusieurs inconnus كيكون فيها مجموعة من المجاهيل. La question 25. Quelle barre d'outils permet d'établir le lien entre une erreur de calcul et ses dépendants? Très bien. Donc هنا دائما فين ما تسموا هاد القضية ديال لا بار دوتي عرفوا بان هنا لا فيرسيون شي شوية اونسيان، يعني كنقربوا شي شوية 2003 ولا كنرجعوا كاع حتى ل 2003. دونك هنا لا باغ دوتي اللي كتستعمل بوغ ايطابليغ، يعني باش ندير واحد لو ليان ما بين لي زيرور دو كالكول و اي سي ديبوندون، هي لا باغ دوتي اوديت. اوديت هي اللي كنلقاو فيها هاد لوبسيون هادي. La question 26, l'extension d'un classeur Excel. Donc l'extension principale d'un classeur Excel بطبيعة الحال بالنسبة لي فيرسيون قدام يعني قبل 2007 هي XLS. بالنسبة لي فيرسيون جداد من بعد 2007 تزادت X في الاخر كما كنا قلنا بالنسبة للدوك ودوكس، كذلك نفس الشيء بالنسبة لإكسل، يعني عندنا XLS
وتزاد عاوتاني بالنسبه لي فيرسيون جداد XLSX. بالنسبه للباوربوينت عندنا لي زونسيان او بيان لي فيرسيون اونسيان، دونك عندنا PPT. بالنسبه لي نوفو فيرسيون عندنا PPT X، تزادها X. تري بيان. هنا كاين اللي غادي يقول ديك XLA، وي سي بوسيبل، غير هنايا بالنسبه لهذا ليكزامان هذا ولا بالنسبه لهذا الQCM هذا عطاو غير اختيار واحد، دونك انا نختارو فقط XLS. هنا الا قلبتو مثلا درتو واحد لا ريشيرش على ليكستونسيون XLA حتى هي راه داخله من بين لي زيكستونسيون ديال الفيشي Excel. Alors بالنسبه لا كيسيون 27 au sein d'un diaporama، دونك هنايا عندنا الباوربوينت، دونك au sein d'un diaporama on anime l'apparition d'un objet avec la fonction. Alors هنا قبل ما نجاوب على السؤال نعطي واحد الملاحظه بالنسبه الفرق ما بين الانيماسيون اللي كتعطى لوبجي واللي كتعطى الديابو او بيان ديابوزيتيف. الوغ عندنا البريزونطاسيون شنو كيكون فيها؟ البريزونطاسيون كيكون فيها بليزيور ديابوزيتيف، يعني كيكون فيها بزاف ديال الصفحات. هذوك الصفحات ديال باوربوينت اش كيتسماو ولا ديال فيشي باوربوينت اش كيتسماو؟ كيتسماو لي ديابوزيتيف. في كل صفحه ولا في كل ديابو اشنو كنلقاو لي زوبجي. شنو هما لي زوبجي؟ راه هما ليماج، الفيديو، اوديو، تكست الى اخره. دونك هادو كاملين كيتسموا ماذا؟ دي زوبجي. ديك لانيماسيون ما بين الصفحه الاولى والصفحه الثانيه، الصفحه الثالثه والصفحه الرابعه الى اخره، كما كندير دابا هنايا ما بين لي كيسيون. هذيك لانيماسيون اللي كدير ما بين لي كيسيون وكيسيون هذه كتسمى ترانزيسيون، يعني كنستعملوا ماذا؟ فونكسيون ترانزيسيون، هي اللي كتعطيني هاد لانيماسيون هذه. اما وسط الديابو كيبان لكم هنايا هاد الحركه اللي كيديروها هاد لي كيسيون هادو ولا لا بارتيسيون ديال الجواب الصحيح، هذيك مثلا بحال هنايا غادي نستعملوا فوالا ديك الطريقه باش تبان هذيك العلامه. دونك هذه كتسمى انيماسيون، يعني كتعطى لمن كتعطى لي زوبجي. دونك هذه العلامه هذه سي ان اوبجي دو سيت ديابوزيتيف. الوغ نفرق ما بين لانيماسيون و ترانزيسيون. اذا كنستعملوا ترانزيسيون بالنسبه لي ديابوزيتيف، وكنستعملوا لي زانيماسيون او بيان لانيماسيون بالنسبه لي زوبجي وسط واحد الديابو. تري بيان. كيسيون سويفونت اللي هو 28. Par quelle fonction ou bien par quelle fonction, donc هذا التتمة ديال السؤال اللي قبل. Donc par quelle fonction peut-on obtenir des enchaînements entre diapos à des vitesses différentes. يعني هذاك الشيء اللي شرحنا عاد دابا، يعني هي بغينا ديك لانيماسيون دار ما بين لي ديابو. بطبيعة الحال يقدروا يكونوا دي فيتيس ديفيرون، يقدر يكون عندنا ميم فيتيس. دونك هنا كنستعملوا ماذا؟ كنستعملوا لا فونكسيون ترانزيسيون. Question 29. On peut créer un nouvel ou bien une nouvelle présentation à partir de quoi? هنا هذا السؤال هذا ديجا كاين في الانترنت، هما اغلبيه ديال لي كيسيون هادو تقريبا كامل غادي تلقاوهم في الانترنت. ولكن هنايا كاين اللي مشى قلب على هذا السؤال هذا مثلا نهار الامتحان مشى قلب عليه باغ انترنت. السؤال كيفاش مكتوب باغ انترنت؟ مكتوب on ne peut pas، يعني لا نيغاسيون on ne peut pas créer une nouvelle présentation. وهنا هذا حتى هو كان بياج، يعني حتى اللي انا ما كنشجعش على الغش، وانما حتى الا غشيتو ردوا البال عفاكم الليمو، ردوا البال لي كيسيون كيفاش مكتوبين سي بون. ولكن راه ما كنشجعش على هذه القضيه هذه، راه جو ديتيست انا شي واحد كيغش انا في الامتحان ولا كياخذ شي حاجه ماشي ديالو. الوغ هنا السؤال مكتوب هذا بياج، هذا اون بو يعني بغينا اون بو كريي اون نوفيل بريزونطاسيون، غادي نصاوبوا واحد ليكسبوزيون جديد، غادي نصاوبوا واحد البروجي في الباوربوينت جديد ابارتيغ دو كوا. كيفاش نقدر نصاوب انا هذا البروجي هذا؟ بيان سور انا باش نصاوب واحد لا بريزونطاسيون خاصني جوج حوايج، خاصني الكونتوني المحتوى اللي غنصاوب به داك ليكسبوزي مثلا، والكونسيبسيون الشكل اللي غادي نصاوب به داك البريزونطاسيون. اذا لا بون ريبونس سي دان كونتوني et d'une conception proposée. La question 30. Alors, quel raccourci clavier permet d'insérer un espace insécable? هاد l'espace insécable ديجا هضرت عليه. اشنا هو l'espace insécable؟ كنا درنا واحد ليكزومبل باش ب 10000 باغ اكزومبل. ملي كنقول انا واحد لو نومبر 10000 كاين واحد ليسباس ما بين 10 ولي 3 زيرو ديال لي زونيتي ياك. الا كتبتي في الوورد مثلا وصلتي لا فان ديال لا لينيه وكتبتي 10 درتي اسباس ما بقاش ديك البلاصه فين تزيد هذاك لي 3 زيرو. دونك هذاك لي 3 زيرو فين تكتبوها؟ تكتبوها في السطر الثاني. وهنا اشكال، حنا هذاك راه عدد واحد ما يمكنش لينا نفرق انا لي 3 زيرو على 10، وضروري كنبغي ندير هذاك اسباس. علاش؟ باش كنفرقوا ما بين الوحدات والمئات والملايين الى اخره. هادشي كاين في لي ماتيماتيك.
تري بيان. الوغ شنو كنستعملو في هاد الحاله باش ما تفرقش ديك 10 على لي 3 زيرو، مع العلم بانني غادي ندير هذاك ليسباس بيناتهم، كنستعملو ما يسمى بليسباس انسيكابل. شنو هو الغاكورسي اللي كنستعملوه باش نديرو هذا النوع من لي زيسباس؟ كنستعملو كونترول ماج اسباس. مي كنقول ماج راه سيتادير شيفت ماشي ماجيسكول. كندير كونترول شيفت اسباس، كونترول شيفت اسباس. الكونترول فوق منها النيت مباشره شيفت هي اللي في عندها ديك الفلاش مع اسباس. تري بيان، مع espace bien sûr. Très bien. Donc la question suivante. Question 31. Lesquels des 6 caractères sont non imprimables? وكنا درجنا كذلك في l'examen précédent على les caractères non imprimables. قلنا هما les caractères اللي كيعاونونا في la mise en forme ديالنا ولكن ما كيبانوش au cours de l'impression. يعني ملي كتامبريمي هذاك الفيشي ديالك ما كيبانوش هذاك les caractères. من بين هاد لي كاركتير كاين واحد فيهم هنايا. وشكون هما هادو؟ هو لا مارك دو فان دو باراغراف، يعني نهاية كل باراغراف فين كاينه. تري بيان. لا كيسيون 32. لي ستيل بيرميت دو فير كوا؟ لي ستيل عندهم واحد الدور جد مهم بالنسبه لدوكيمون وورد ولا واحد الفيشي وورد. تري بيان. شنو هو الدور ديالهم؟ برومييرمون سي دانسيري اون طابل دي ماتيير. هذا الاختيار الاول. كيعاونونا باش نصاوبوا واحد طابل دو ماتيير. هنا واقيلا كنت جاوبت بطريقه اولا سهوا خطا في واحد الفيديو على هذا السؤال النسب، والله اعلم، حيت كنت شفت واحد الملاحظه في واحد الكومونتير ولكن ما رديتش البال، ما قلبتش على داك الفيديو، ما عاودتش راجعت داك الفيديو. المهم هنا غادي نجاوبوا مزيان ان شاء الله. دونك لي ستيل بيرميت دو فير كوا؟ كيعاونونا لي ستيل كيكونوا في الوورد، كيعاونونا فاش باش نانسيغي، باش نزيد واحد طابلو دي ماتيير بطريقه سليمه. وكذلك عندهم الدور الثاني اللي هو ديفينير لي ميم اتريبيو. مي كنقول لي ميم اتريبيو يعني ميم ميزون فورم، نفس البوليس، نفس لا تاي، نفس لا كولور ايتترا. دونك ديفينير لي ميم، وكذلك نفس النيفو، يعني النيفو ديال لو تيتر باغ اكزومبل ولا ديال باراغراف. définir les mêmes attributs en différents endroits du document. يعني كتصاوب واحد الميزون فورم خاصه غير بلي تيتر مثلا، ولا غير خاصه غير بلي سكوندير او بيان لي سو تيتر. دونك انت ملي كتصاوب هذاك لا ميزون فورم اشنو كدير؟ كتبقى تسيليكسيوني هذاك لي سو تيتر او بيان لي تيتر، وكتمشي تكليكي على هذاك لو ستيل مباشره كيتابليكا عليهم كاملين، وهكا كتنقص على راسك شويه الخدمه. وهنا كملاحظه هذه بالنسبه للناس اللي كيخدموا براتيكمون على الوورد، حتى كنسالي لاسيزي ديالي عاد كنبدا لا موديفيكاسيون دي فوت، عاد كندير لا ميزون فور سي بون. اذا لاسيزي كنحيدها عليا هي الاولى. وكاينين دي ميثود دابا حاليا كنقصوا علينا لاسيزي، حيت انني مثلا يكفي انني نصور واحد الدوكيمون ولا ديك ليماج نحولها على شكل تكست. دونك هادشي الا لقينا فرصه ديك الساعات نهضروا عليها ابري. الوغ لا كيسيون سويفونت اللي هو كيسيون 33. l'affichage en mode plan permet de voir quoi? alors donc on a l'affichage بالنسبه للوورد ولا بالنسبه للاكسل ولا بالنسبه للباوربوينت، كاينين بليزيور افيشاج. من بين لي زافيشاج اللي كاينين في الوورد كاين لافيشاج مود بلان. حنا اللي كنستعملوه بزاف هو المود باج. المود باج هو اللي كنشوفوا فيه لي موديفيكاسيون العاديين، كنشوفوا فيه لونتيت ايتترا. الوغ هاد لو مود بلان افاش كيفيدنا؟ اون فوا نسمع داك بلان نتفكر غير طابل دي ماتيير. طابل دي ماتيير شنو كيكون فيه؟ يعني كيكونوا فيه لي تيتر على حسب النيفو. نفس الشيء هنايا. دونك هنا بالنسبه للمود بلان اش كنشوف فيه؟ كنشوف فيه لي نيفو هيرارشيك، يعني داكشي بالترتيب التراتبي. كيسيون 34. pour faire apparaître la même image en haut de chaque page. دونك هاد لا كيسيون هذا نفسه حتى هو جاوبنا عليه في اكزامان بريسيدون. بغينا هاد ليماج هادي تعاود في لي دوكيمون او بيان في لو دوكيمون كامل، يعني في لي باج كاملين اون هو يعني الفوق. اذا هنا شنو كنستعملو؟ قلنا كنستعملو لونتيت. بغينا ليماج تبان لتحت كنستعملو لو بيي. اذا هنا غادي اون فا انسيري ليماج دون لونتيت. كيسيون 35. pour voir les en-têtes et pieds de page il faut être en affichage. donc هنا باش يبانوك لي en-têtes et les pieds des pages ou bien de page. donc هنا ضروري خاصك تكون اون مود افيشاج باج. البلان ما كيعطيكش هاد لي زونتيت هادو لي بيي. المود بغويون حتى هو ما كيعطيش، والمود البلان حتى هو ما كيعطيش. La question suivante. Pour répartir ou bien repartir du texte autour d'une image,
il faut utiliser la fonction. دونك هنا شنو بغينا نشدو واحد التكست يجي داير بليماج، يعني هذيك ليماج تجي وسط التكست بحال الشكل ديال لي زارتيكل جورنو. دونك هنا شنو كتلاحظ هذاك لارتيكل داير بواحد ليماج. دونك هادشي اللي بغينا نديرو حنايا. اشكون كنستعملو لا فونكسيون ابياج. تري بيان، لابياج هو اللي كيعطينا هاد لا فونكسيون هادي، وبالضبط كنختارو كاري. هادي كاري باش هكا كيدور التكست كيحيط بليماج. لا كيسيون 37 لورينتاسيون دون باج. هنا ملي كنهضر على لورينتاسيون دو باج يعني كاينين جوج، كاين بيزاج وكاينه بورتري. تري بيان. الوغ لورينتاسيون دون باج او لا لارجور، يعني العرض ديال هاد الورقه هادي ولا هاد البابيي اي بلو غران كو لا هوتور، يعني العرض ديالها كبر من الارتفاع ديالها، من لا هوتور ديالها. اذا في هاد الحاله هادي شنو غادي يكون عندنا الباج؟ غادي يكون عندنا بيان سور ما يسمى بلورينتاسيون بيزاج. Question 38. Dans une page, il est possible de définir combien de colonnes. Donc بالنسبة لهذا السؤال نقدر نعتبروه بالنسبة لإكسل ونقدر نعتبروه كذلك بالنسبة للوورد. ألوغ أنا هنايا ملي كنقول لك أنايا شحال نقدر نزيد من كولون، هو طبيعة الحال محدود ماشي ما محدودش، غير هو بالنسبة للباج ما كاينش شي عدد يعني سبيسيفيك، كيبقى على حسب شنو؟ على حسب لا ميزون باج اللي داير نتايا اللي خدام عليها. يعني سولا ديبون دو لا لارجور دو لا باج، يعني شحال العرض ديال ديك الباج ولا الميزون باج اللي داير نتا، شحال اختاريتي في العرض. يعني كل ما كبرتي لا لارجور هنايا غادي يقدر يعطيك امكانيه اكبر انك تزيد دي كولون كتار في ميم باج. صغرتي لا لارجور راه غادي تنقص لي كولون. كيسيون 39. لا توش F4 permet de faire quoi؟ دونك هادي تاهي كنا جاوبنا عليها. دونك هنا قلنا ملي كندير انا واحد الفخاب، اش كنقصد بخاب؟ اش كنقصدو بفخاب؟ يعني كليكيتي على واحد لا توش في الكلافيي، هذا كيتسمى فخاب. يعني كل فخاب درتيه كيتسجل عند الوورد، كيتسجل ياك. الا بغيتي مثلا دير كليكيتي مثلا اخر حاجه، اخر فخاب درتيه هو لا فخاب سوغ لا لتر ا. اذا في هذه الحاله هذه ملي تبقى تكليكي على هذيك F4 شنو غادي يدير الوورد؟ غادي يبقى يعاود لك ديك لا لتر ا لا لتر ا لا لتر ا، يعني كيعاود لك اخر اوبسيون ولا اخر فخاب استعملتيه. هذا هو الدور ديال F4، يعني répéter la dernière action. Question 40. Un paragraphe aligné en même temps à gauche et à droite édite. هذا تا هو جاوبنا عليه. قلنا دائما الباراغراف ملي كتكون الينيي من الجهه اليسار ومن جهه اليمين او ميم طون، في هذه الحاله هذه كتسمى ماذا؟ كتسمى جوستيفيي. تري بيان. كيسيون 41. دونك quel raccourci clavier permet de copier du texte؟ تا هو جاوبنا عليه، هو معروف. كنستعملوا ماذا؟ كنستعملوا كونترول سي. دونك هنا بور كوبيي كنستعملوا كونترول سي. هاد كونترول اكس فاش كتستعمل؟ هادي بور كوبي. كاينه كوبيي وكاينه كوبي. اذا كونترول سي كدير كوبيي يعني كتاخذ غير النسخه، كونترول اكس كتاخذ لو مون كامل ولا الباراغراف كامله، يعني كدير الديبلاسمون. يعني كونترول اكس كدير لو ديبلاسمون. تري بيان. كونترول اش كدير سيليكسيون تو، يعني كتسيليكسيوني كلشي. بالنسبه لا كيسيون 42. quel raccourci clavier permet de coller du texte؟ يعني العكس ديال كونترول اكس و كونترول سي، اشنو هو العكس ديالهم؟ هو كونترول في. ومن بين هاد لي ريبونس هادو ما كاين حتى شي ريبونس صحيح، اذا الجواب الصحيح هو توت لي ريبونس سون فوس. Question 43. La touche de raccourci CTRL Z permet de faire quoi? Alors, CTRL Z اش كدير؟ يعني العكس ديال F4. F4 كتعاود نفس اخر حاجه، CTRL Z العكس كتانولي لا ديرنيير اكسيون، يعني كتحيد لك هذاك اخر حاجه كتبتيها مثلا ولا اخر حاجه كليكيتي عليها. مثلا كليكيتي على اسباس، ملي غدير CTRL Z بحال اللي كيتمسح هذاك ليسباس. سي بون؟ تري بيان. Et la question 44. Quel raccourci clavier permet d'insérer un saut de ligne sans changer de paragraphe? Alors, حنا كنعرفوا باش نرجعوا للسطر كنكليكيو على اش؟ كنكليكيو على اونطري. غير الاشكال هنايا بالنسبه للوورد الا كليكيتي غير على اونطري بالنسبه ليه غادي يعتبرك بانك دزتي لدوزيام باراغراف ولا الباراغراف سويفون.
هنا في لا كيسيون لا شنو طلبوا؟ قال لك اسيدي بغينا حنايا نرجعوا للسطر حنايا، يعني واخا مازال ما وصلناش للمارش بغينا نرجعوا للسطر ولكن نبقاو في نفس الباراغراف. اذا هنا اونطري بوحدها ما كافياش، كنستعملوا ماذا؟ كنستعملوا ماج اونطري اولا شيفت اونطري. تري بيان، اذا هذا غادي يكون اخر سؤال بالنسبه لهاد لابارتي هذا. بقيه الاسئله غادي نشوفوهم ان شاء الله في اخر جزء باذن الله. غير قبل ما نساليو هذا الفيديو واحد الملاحظه بسيطه عفاكم، بحكم التاخير يعني في تحضير الفيديوهات ولضيق الوقت غادي نخلي لكم رابط واحد الموقع جد رائع. شنو غادي تلقاو فيه؟ غادي تلقاو فيه لي كي سي ام ديال لي 4 بروغرام وورد اكسل باوربوينت اكسس بلي ريبونس ديالهم، وبعض المرات كذلك حتى لا جوستيفيكاسيون، وغادي تلقاو فيه حتى لي كور اللي غادي يقدروا يعاونوكم يعني واش تاخذوا معلومات على البروغرام باش هكا تستافدوا اكثر وتقدروا تجاوبوا على لي كيسيون كي سي ام كاملين. الموقع هو كالتالي، هو هذا الموقع اللي هو واي تو ليرن اكس. دونك هذا الموقع هذا المهم هو الهدف ديالو هو لانفورماتيك اون جينيرال، يعني لا بالنسبه للبيروتيك لا بالنسبه لا بروغراماسيون. الوغ كيفاش نتعامل مع الموقع ديالي؟ دونك هنا كاين اول حاجه كاين لي كيو سي ام ديال لي دومين كاملين. دونك انا اللي كيهمني هنايا في لي كيو سي ام كيهمنا بيان سور لا بيروتيك. دونك هنا غادي نحل هاد لا بيروتيك هذا في صفحه جديده، وكذلك انا اللي غادي يهمني حاجه اخرى اللي هما لي توتوريال. الوغ هنا في لي توتوريال غادي نهبطوا لتحت غادي تلقاو البيروتيك، كذلك هنا عندكم المعلومات بالنسبه للوورد نحلوه حتى هو في صفحه، وهنايا كذلك الاكسل وكذلك الباوربوينت. الوغ نبداو بلي كي سي ام. بالنسبه للكي سي ام دونك نبداو بالكي سي ام، مثلا نمشيو للكي سي ام وورد. فوالا دونك هذا كي سي ام وورد شنو غادي تلقاو فيه؟ غادي تلقاو هنا لي بارتي اللي كاينين. دونك هنا كاينين تقريبا 6 ديال لي بارتي. شتو كل بارتي هنا دخلتي ليها غادي تلقى فيها تقريبا 10 ديال لي كيسيون. فوالا دونك ها لي كيسيون هنايا، ها الكيسيون نيميرو 1 دونك هنايا بلي زافيش، وكتلقاو لتحت هنا ماذا الريبونس. سي بون، وكذلك هاي فوالا ها لا جوستيفيكاسيون علاش خدينا سي باغ اكزومبل. نفس الشيء دونك هنا ملي تزيد تهبط لتحت عاوتاني كتلقى لي زوطخ بارتي، ها هما كتلقى لي زوطخ بارتي دونك لي بارتي كاملين. نفس الشيء بالنسبه للوورد او لا باردون بالنسبه للاكسل وكذلك الباوربوينت وكذلك الاكسس. وكل كما قلنا كل بارتي تقريبا فيها شحال؟ فيها 10 ديال لي كيسيون. هذا موقع جد رائع، ولاحظت بان اغلبيه ديال لي كيسيون اللي تحطوا في هاد لي كيسيون اللي كاينين في هذا الموقع هادو وكوبيي كولي في لي زيكزامان او بيان في لي كونكور. دونك عافاكم راجعوا هاد لي سيري هادو مزيان، حاولوا تخدموهم كاملين. سي بون. كذلك كما قلنا بالنسبه لي كور هنا غادي تلقاو هنا لي كور كاملين. دونك هنا هما لي كور ولا لي كيسيون اللي خدامين عليهم هما في الوورد باغ اكزومبل. مثلا من ندخل هنايا كومون اكتيفي لي ماكرو، دونك هنا كتلقى لي ديتاي كاملين، وكذلك لتحت غادي تلقى القائمه كامله يعني شنو تقدر دير في هذا الوورد هذا كامل. نفس الشيء بالنسبه للاكسل وكذلك الباوربوينت. دونك عافاكم حاولوا تدخلوا لهذا السيت هذا وتستافدوا منه قدر الامكان على حسب الوقت ديال كل واحد فيكم. اذا ما بقى لي غير نقول لكم استودعكم الله الى البارتي المقبله ان شاء الله.